السلام عليكم الإخوان. في هذا الفيديو غادي نهضر لكم شوية على لانستيتي سبيسياليزي دي طرافو بيبليك وجدة، المعهد المتخصص في الأشغال العمومية وجدة. غادي نهضر لكم على كيفية وطريقة الولوج لهذا المعهد، أيضا الطلبة اللي يقدروا يدفعوا لهذا المعهد، أيضا التخصصات الموجودة والمواد اللي غادي تقراوها بالنسبة للناس اللي غادي تقبل فيه. وثالث حاجة وهي أساسية، ما هي الإمكانيات اللي كتكون عند الطالب لإكمال الدراسة ديالو. بالنسبة لطريقة الولوج للمعهد المتخصص في الأشغال العمومية كتتم عبر 3 مراحل. المرحلة الأولى هي لا بريسيليكسيون دي زيتيديون. في هذه المرحلة فقط 320 حتى 400 دوسي هي اللي كتختار باش دوز واحد لو كونكور ايكري. ملي كتفوتو لو كونكور ايكري كيتسيليكسيوناو ما بين 100 حتى 120 دي زيتيديون ديال الطلبة هما اللي كي سيرون شوازي بور باسي لو كونكور اورال. لو كونكور اورال هو واحد المباراة شفوية ما بين 8 دقائق حتى ل 10 دقائق، واللي كيكونوا فيها دي كيسيون عاديين بزاف بحال علاش اختاريت هذا المعهد، علاش اختاريت هذا التخصص بالضبط، شنو باغي دير في ابخي منين تسالي لي زيتود ديالك، شنو باغي دير، واش غادي تخدم، واش غادي تكمل قرايتك. المهم هادشي ملي غادي نشرح لكم لي سبيسياليتي اللي كاينين غادي تزيدوا تفهموني اكثر. دونك لحد الان فقط 45 حتى ل 50 طالب اللي كيتم القبول ديالهم في الشعبة ديال الهندسة المدنية. وبالنسبة للشعبة الثانية اللي الموجودة يعني في المعهد المتخصص للأشغال العمومية اللي هي لا جيستيون دو لا لوجيستيك اي دو ترونسبور، تدبير النقل واللوجيستيك، فقط 25 طالب هما اللي كيتقبلوا في لو كونكور اورال. بالنسبة لو ديغولمون دي زيتود à l'institut spécialisé دي بليك، زعما كيفاش كدوز القرايه في المعهد. بعدا اول حاجه كاين دي سبيسياليتي، كاين دي زوبسيون في المعهد. كاينه جيني سيفيل الهندسه المدنيه، وكاين لا جيستيون دو ترونسبور اي دو لا لوجيستيك. نهضر لكم على جيني سيفيل. جيني سيفيل هو واحد التخصص اللي كيفورمي دي تكنيسيان سبيسياليزي اون جيني سيفيل، سوا لا سبيسياليتي روت تخصص الطرق، سوا لا سبيسياليتي باتيمون تخصص ديال البناء. بالنسبة لا جيستيون دو ترونسبور اي دو لا لوجيستيك، دونك بالنسبة لي باشوليي كيكونوا سوا سيونس فيزيك، سوا سيونس ايكونوميك، سوا سيونس ماتيماتيك. حتى جيني سيفيل مي لي سيونس ايكونوميك ما كيتقبلوش. Donc, la spécialité aussi, elle forme des techniciens spécialisés en gestion de transport et de la logistique. هذا هو التخصص اللي كتقراو فيه دي موديول اللي عندهم علاقة بلا لوجيستيك. دونك كتخصصوا بزاف في لا لوجيستيك، que ça soit les entreprises ولا في les entrepôts. et كتقراو aussi le transport, donc soit le transport maritime, soit ferroviaire, soit routier, soit le transport des voyageurs. هضرنا على التخصصات الموجودة في المعهد. دابا غادي نحاول نهضر لكم على المواد اللي كتقرا. دونك لي موديول دو لا فورماسيون à l'institut spécialisé des travaux publics بالنسبة لجيني سيفيل، الطلبة اللي متخصصين في الهندسة المدنية في السنة الأولى. يعني اون جينيرال كتقراو هاد المواد، بصح كاين مواد واحد أخرى عاود تاك. كاين لا ريزيستونس دي ماتيريو، l'hydraulique générale, la gestion des ressources humaines, mécanique des sols, كتقراو لا ميكانيك ديال لي سول. دونك ماتيماتيك كاين l'algèbre وكاين l'analyse.
بالنسبة للفيزيك غالبا في الدورة الأولى كتقراو ليليكتريسيتي، وفي الدورة الثانية كتقراو الميكانيك دو بوان. لانفورماتيك كتقراو فيها البيروتيك زعما الوورد اكسل باوربوينت اكسيتيرا. لا تكنولوجي دو باتيمون كتقراو فيها التكنولوجيا ديال البناء زعما لي زيليمون دو باتيمون بوتر بوطو بلونش لي فونكسيون ديالهم. لي ماتيريو دو كونستركسيون مواد البناء. جيولوجي هذه كتقراوها في الدورة الثانية. لي زيسي سور لي ماتيريو هما التجارب اللي كنديروها على مواد البناء باش نعرفوا لا ريزيستانس ديالهم لا كاليتي اكسيتيرا. دونك ليدوكاسيون فيزيك. في لا فان ديال لا بروميير اني كدوزو واحد لو ستاج كيتسمى ستاج دينيسياسيون à la fin de la première année. و لا ديوغي المدة ديال هاد لو ستاج هي ان موا فقط، شهر. تقدروا دوزوه في دي زونتربريز ديال البي تي بي زعما باتيمون اي ترافو بوبليك. تقدروا ايضا تفوتوه في دي بيرو ديتود تكنيك مكتب الدراسات ولا في دي لابوراتوار pour avoir une idée sur les essais sur les matériaux. دونك ولا لي ديريكسيون المديريه سواء الاقليميه ولا الجهويه، لي ديريكسيون بروفانسيال ولا ريجيونال. دونك جينيرالمون في هاد لو ستاج كتكونوا يعني قريتو حوايج براتيك وكتمشيو لو موند دو طرافاي، كتزيدوا تكتشفوا داك الشيء وكيبان لكم في ارض الواقع كيفاش كيتمشى. دونك لا troisième semestre كاين دو سبيسياليتي خصكم تختاروا في لا دوزيام اني سوا لا سبيسياليتي باتيمون سوا لا سبيسياليتي روت. دونك درت لكم هاد لي موديول اكسبري غير راني عارف ما غاديش تفهموهم مليح، بصح تقدروا ديروا دي ريشيرش باش تعرفوا واش غادي تقراو من بعد، حيت كاين لي زيتوديون اللي غيعجبهم هاد الشيء، كاين اللي ما غيعجبوش هاد الدومين بيان سور، باش ديروا شي حاجه اللي باغيينها باش من بعد ان شاء الله تقدروا تكملوا في هاد لو دومين. دونك في لو باتيمون كاين البيطون ارمي، دونك جينيرالمون هو واحد لو كالكول ديال الحديد ديال لي زاسيي اللي كيكون عندنا في لو باتيمون، لا كونتيتي داسيي لا كونتيتي دو بيطون. لي باثولوجي دو باتيمون هما لي بروبليم كي افيكت اللي كيتوشيو لنا لو باتيمون ديالنا. l'architecture et l'urbanisme généralement كتقراو فيه لا بارتي جوريديك زعما داكشي لو ريغلومون منا ديال لو باتيمون ولا ديال لي كونستركسيون en général. les marchés et comptabilité VRT voirie et réseaux divers. pour la spécialité route كاين l'organisation le contrôle et le suivi de chantier. donc le chantier هو ديك البلاصه اللي كتدار فيها لا كونستركسيون كندار فيها لا كونستركسيون ديال لي روت ديال الطرق. ليتود اي جيومتري روتيير ليتود ديال لا روت زعما لي كوش اللي كيكونوا فيها اكسيتيرا. sécurité routière et équipement de la route زعما pour assurer واحد la sécurité في الطرق qu'est-ce qu'il faut faire qu'est-ce qu'il faut mettre comme équipement تجهيزات. dimensionnement de chaussée الشوسي هي واحد لا بلاتفورم اللي كتسيركولي عليها ولا اللي كيسيركوليو عليها لي فييكول. لاسينيسمون روتيي كيفاش كومون ايفاكوي لو اللي كيكون فوق لا روت، كومون باسي لي كاناليزاسيون ولا لي ريزو اون دسو دو لا روت. توبوغرافي. La quatrième semestre de la formation des techniciens spécialisés en génie civil, soit option route ou la option bâtiment, كتفوتوا فيها غير des stages. Donc un stage professionnel qui va durer un mois et demi اللي تقدروا دوزوه soit في des bureaux d'études ولا في la direction provinciale ou régionale
اكسيتيرا. كيف لو ستاج d'initiation اللي هضرنا عليه في الاول. Après, vous allez passer à un projet de fin d'études. دونك غادي تبريباريو واحد البروجي حتى هو المدة ديالو ان موا اي دمي. كتختاروا واحد لو سوجي تهضروا عليه، شي زعما كتكونوا قاريينو في الاس 3، وكتختاروا واحد لونكادرون كيكون لو بروف ديالكم ولا شي حد اونكادراكم في لو ستاج، كيبقى يخدم معاكم وانتم كديروا واحد لو بروجي. بالنسبه للباتيمون يقدر يكون لو بي اف او ديالكم هو واحد لا كونستركسيون تاع ار بلس 2، يعني غير شوسي بلس 2 زيتاج. واحد لو باتيمون كديروا ليتود ديال لا بلومبوري، ليتود ديال الالكتريسيتي، ليتود بي ا زعما بيطون ارمي. المهم هادشي اللي كاين في لو باتيمون. بالنسبه لاغوت كتخدموا على واحد لو ترونسون، على واحد القطعه ديال اون روت كديروا لها ليتود. Sont maintenant les modules de la formation à l'Institut spécialisé des travaux publics concernant la gestion de transport et de la logistique. في la première année هادشي en général اللي كيتقرا. Comme j'ai dit déjà, il y a le transport routier, transport des voyageurs, transport maritime, ferroviaire, et vous allez étudier aussi la logistique des entreprises, des entrepôts. كتقراو l'espagnol, كتقراو aussi la communication et l'anglais, l'informatique, la gestion financière, la comptabilité, droit, marketing. Donc la phase ديال la poursuivre des études après l'obtention de votre diplôme بالنسبة للناس اللي كتبغي تكمل قرايتها après هاد لي 2 ans. Donc كاين دو شوا. بزاف ديال الناس من لي اس تي بي من لانستيتي سبيسياليزي دي ترافو بوبليك كيختاروا يكملوا قرايتهم على برا، سورتو لا فرانس، سوا فير une licence professionnelle et après entamer le monde du travail, soit une licence fondamentale كتقراو فيها غالبا غير théorie et après vous allez passer ou vous allez accéder au master, soit des écoles d'ingénierie. Des étudiants اللي كيختاروا يكملوا قرايتهم في المغرب. Donc il y a une licence fondamentale, il y a aussi la licence professionnelle. Pour les écoles d'ingénierie vraiment ما كيقبلوش بزاف، ما كيقبلوش كاع في الحقيقة. كاين لي فيستي حتى هي كتقدروا تدفعوا لها. بالنسبة لليسونس فوندامونتال كاينه في لو اس تي نتاع صالي نتاع سلا. لا ليسونس بروفيسيونيل كاينه في وجده، لا ديوري ديالها 2 ans، يعني عامين كتقراو. كاينه في مراكش، كاين كازا،